ست حلويات، ازيك؟ ايه رأيك في المكان الروعة ده لما تحبي تحسي ان انتي هانم وسلطانة كده، تروحي المكان ده تدلعي نفسك. اولا هكلمك يعني ازاي تختاري الاماكن دي، انك ما تخافيش من اسعار الاماكن دي، ايه اللي تعمليه وايه اللي ما تعملهوش فيها، ايه اللي جسمك اصلا محتاجه عموما، وايه الحاجات اللي واخده ترندات على النت كتير جدا وهي هبد. انا بما اني واحده بحب اجرب كل الحاجات دي، جربت كتير جدا. في تجارب بتبقى حلوه وبطلع كده نفسيتي مرتاحه ومستمتعه بيها، وفي تجارب بتخليني اطلع نفسيتي متدمره على الفلوس اللي انا دفعتها و... ويعني وطلعت بنتيجة سيئة كمان. يعني مش طلعت مش مستفادة حاجة، لا ده انا بطلع بنتائج اسوأ من اللي انا كنت ببقى داخلة بيها. فانا هقولك يعني ايه الحاجات اللي تعمليها وايه الحاجات اللي ما تعمليهاش. هو اول حاجة تعمليها ان انت تفكري تروحي الاماكن دي، ما تقوليش ده غالية، دي للناس اللي معاها فلوس بس. لا، هي لاي حد عموما، وهي مش غالية خالص. هو بيقدم لك كل خدمة ولها سعرها. انت مش لازم انك تدخلي عشان هما بيشرحوا لك عندنا كذا وكذا انك تدخلي تعملي كل الحاجات اللي موجودة. انت بتدخلي تعملي اللي انت محتاجاه. واسعارهم يعني ممكن مثلا تروحي تعملي مثلا وشك، حواجبك، الحاجات دي عندهم ب30 جنيه، يعني زي اي كوافير عادي بره. فاهمه؟ بس هما بيقدموا لك خدمات اكتر وفي اماكن جميله. بصي نظافه المكان وجماله. يعني انت هتشوفي اصلا اماكن انت مش هتتخيلي ان ده مثلا بس تعملي وشك كده، غير الحاجات اللي هما بيعملوها بس للبشره، الباديكير، مانيكير، الحاجات دي. اول حاجة لو انت جسمك فيه تصبغات واماكن سمراء واماكن فاتحة، وانت عمالة تقولي كريمات التفتيح ما بتجيبش نتيجة، عشان ما فيش كريمات تفتيح بتفتح، وكلنا عارفين كده وكلنا جربنا الحاجات دي وما بتفتحش. بالعكس، انت عمالة تحطي طبقات وتحشي مسام جسمك، وواحدة تيجي تقعد تفحرلك بإبرة في مناخيرك كده وتقولك ده هتشيلك البثور، وفعلا تشيلها، وبس انت سايبة فحرة يا ماما في وشك. يعني الحاجات دي كلها اصلا لو ما اتعملتش صح انتي بتاخدي نتيجة وقتي، وبعد كده بتلاقي نفسك الدنيا بتبوظ معاكي. فانتي في الاماكن دي لو مثلا عايزة حاجة لتفتيح بشرتك وكده، ما تروحيش بقى للي تقولك ايه خدي التقشير الكيماوي ده. التقشير ده خد ترند. هم اصلا بيدوكي حاجات تسود بشرت، مش تسود بقى، هي بتموت الجلد فبيسود قوي فبيقع. فانت تقولي ايه ده، بصي جلدك كان اسود ازاي ووقع وطالع جلد ابيض. لا، هو طالع لونك اصلا الطبيعي. هو اللي وقع ده هو مات، هو اسود عشان البتاع اللي انت حاطاه ده هو موت الجلد بتاعك. انت بقى في غنى عن ده كله واللفة دي كلها والفلوس دي، وتروحي مكان زي ده يشيلك بقى الجلد الميت اللي عندك اللي هو اصلا ميت لوحده. فاهمة؟ انت على جسمك فاكرة انك خدتي دش وعملت سكراب وعملتي معرفش ايه، انت جسمك كده فل شمعة منورة. مع ان انت لما هتروحي تجربي الحمامات اللي هما بيقدموها هتلاقي يعني هتشيلك بلاوي بلاوي. ميزة الاماكن اللي هي نظيفة زي دي وبتروحيها احسن من الكوافيرات العادية. طبعا انا مبقللش من الكوافيرات العادية، انا بقول دي ترويقة كده لما انت تروحي تدلعي نفسك بقى. فاهمة؟ زي ما بنعمل بقى البيت والشقة كده، بندي يوم في الشهر كده نشيل كل حاجة، ده تديها لنفسك. تمام؟ إيه بتروحي يا ستي تختاري الحمام الملكي، حمام فيلفت ده على اسم المكان. اكيد كل مكان بيبقى له إيه حمام بالاسم بتاعه. بصي المكان ده عشان لو انت معاكي صحابك وهي بتعمل حاجة وانت خلصتي ممكن تريحي في النص وتنامي كمان. اهم حاجة اختاري المكان الامان، تكوني مشيكة كده على الكاميرات ان مفيش كاميرات في الاماكن اللي هي الخاصة اللي هتدخلي تعملي فيها جوه. البنت اللي تكون معاكي تحسي بأدبها واحترامها، ما تكونش مادة نص متر لبان كده وجاية بقى عمالة تلطش في وشك وتخبط وتعمل. لازم تكون بتتعامل معاكي باحترام كده وبأدب، عشان تعرف انك هتاخدي نتيجة. اللي داخلة واثقة في نفسها وداخلة بكرشها دي اعرف انها هتفرتك وشك. تمام؟ وهتطلعي بنتيجة مش مرضية. نرجع تاني، انتي بدل التقشير والحاجات دي اعملي الحمام اللي هو بيبقى صنفرة
بيبقى ديرما بلاننج، تاخد لك جسمك كله، تشيلك طبقات الجلد الميت كله. حمام الورد زي ده بصي روعة، بيديكي ترطيب هايل جدا، وبيديكي يعني راحة نفسية واسترخاء كده. عندهم برضو مساج في الاماكن دي. الحاجات دي برضو يعني المساج اصلا ب100 جنيه. انت متخيلة؟ تطري جسمك كده ويخليه يشرب الزيوت والحاجات دي. اللي ممكن تستغني عنه يا ستي، انك ممكن تستغني عن الحنة في الاماكن دي، لان هما بيجيبولك حنانة اللي هي بترسم وتعمليها انت عند واحدة على طول بتعمل حنة، لان المكان بياخد منك فلوس وهي بتاخد فلوس، فيعني كده بيضعفولك السعر ده. انت ممكن تعمليها انت بره. الحمامات العطرية انت دي تعمليها في بيتك. هقولك برضو طريقتها في فيديو بعد كده ازاي تعملي حمام عطري، اللي هو بتقعدي مثلا اسبوع كده ريحة جسمك حلوة وجسمك مترطب بزيوت عطرية. تمام، ده تستغني عنه في الاماكن دي، لان ممكن يعدي مثلا 250 300 جنيه. انت تقدري تعملي بهم حاجة تانية. ده مكان للساونا. الساونا برضو بتبقى كويسة جدا وتفتح لك مثلا بشرتك، بحيث انك لما تعملي سكرابات وحاجات من دي تجيب نتيجة معاكي. لو انت عملت الساونا في بيتك وقفلتي الدنيا وبخار زي ما في بنات بتعمل، انت ممكن تموتي فيها. فاهمة؟ فحاولي توفري الحاجات دي، يعني بدل ما تصرفي بقى في حاجات تدمر بشرتك، لا انت تصرفي في حاجات تنفعك. فممكن توفري وقت الساونا، يعني الساونا بدل ما تعمليها في بيتك، لا خلي مثلا انا عندي يوم في الشهر او كل شهرين اللي هو هروح اعمل فيه ساونا. فاهمة؟ إيه مثلا هتعملي الحمامات اللي هو الملكي، السلطانة هيام، ايا كان كل مكان له مسمى للحمامات اللي هي بتعملها. اختاري اللي جسمك محتاجه، ما تروحيش تقولي ايه انا هختار اعلى حاجة فيهم اصل هي دي اللي هتجيب معايا نتيجة. هي ممكن اعلى حاجة فيهم اصلا تكون هي عالية عشان مكترين فيها ماسكات مش اكتر. فانا بروح كده بحب الاماكن دي، اروق على نفسي، افصل من الدنيا. ما تقعديش. انا برضو هقولك حاجات لبشرتك بعد كده بتستخدميها رخيصة جدا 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 ونينجا والله العظيم. انا شايفة النت والبنات اللي هي البلوجر والحاجات دي بيعملوا دعاية لحاجات مجرد او ان هي تعمل فيديو او مجرد ان هي تزود مشاهدات، في ان هي تبينلك قد ايه هي فخمة بكمية الحاجات الغالية اللي هي بتشتريها، مع ان انت ممكن تجيبي حاجات رخيصة وتقضي الغرض جدا جدا ويبقى نتائجها احلى كمان. فاهمة؟ فانتي ما تخافيش انك تروحي الاماكن دي. ما تقوليش يا غالية. المكان دوت في طنطا، اسمه فيلفت، ممكن تبحثي عنه. هو بصي تلاقيه في زقة كده ودور تامن وكلام من ده، يعني اصلا ممكن ناس كتير ما تكونش واخدة بالها من المكان. فاهمة؟ هبقى انزل لكم على الفيس العنوان بالتفصيل. فما تقوليش بقى ده غالي ده الاماكن. وبعدين مش فيلفت بالذات ان انت ممكن تروحي، انت ممكن تروحي اماكن تانية قريبة ليك حسب محافظتك وحسب المكان اللي انت فيه. بس انا كنت واحدة من الناس اللي هو بتردد جدا ان انا اروح مكان من ده. لا انا فاكرة ان هو لطبقة معينة والبنات معينة بس هي اللي تروح. والله اسعاره بالعكس، عارفة ام نص متر البان والكوافيرات دي والله بتحطلك اسعار اغلى كمان، يعني بتحطلك اسعار اغلى من الاماكن دي. وكل ما تلاقي الناس مكترين في الحاجات اللي بيستخدموها، شوفي الاهتمام، بصي المنظر، يعرف ان هم عايزين يطلعوا لك احسن حاجه. مش واحده عماله تجيب لك فوطه كام واحده ملفوفين فيها وتلفك فيها ويلا وخلصي يا مدام ومش الكلام ده كله. والله انت نفسك بتطلعي نفسيتك اسوأ من الاول. فما تتردديش انك تروحي الاماكن دي، ما تتردديش تدلعي نفسك، وان نفسك لا عليكي حق زي ما بتعملي الشقة وطول النهار مطحونة شغل والكلام ده. لو جربتي تدي لنفسك يعني فترة كده، بصي انت بتحسي انك سلطانة. اكيد الحاجات دي انتوا شفتوها في يعني في اللي هو مسلسلات اللي هي السلطانة هيام والسلطان سليمان والحاجات دي. هي فعلا كده في الحقيقة. انا مصورة الفيديو بكل التفاصيل دي عشان احمسك كده انك تروحي كده قبل رمضان تروقي على نفسك وفي العيد. بصي ما تتردديش، وفري بقى كل الهري اللي انت كنت بتجيبيه بقى من الصيدليات وبتوع المستحضرات التجميل والحاجات دي، وشوفي نفسك بقى في الاماكن دي.